السلام عليكم. السلام عليكم خويا رضوان. تحياتي خويا. لاباس؟ الله يحفظك اخويا. واش عمك، واش غنقول لك joyeux anniversaire والله. واش راك داير هذا؟ ايه وشكرا. والله ما كاينه منها اخويا رضوان. لا لا والله ما نقبلوها احنا كجزائريين، والله ما نقبلوها يقطعوا عليكم الضوء، والله غير هذه ما تصرع. يا نتوما اللي كنتو تقولوا غيقطعوا عليكم الغاز شويه، غيقطعوا عليكم الضوء. والله jamais pas، لا لا هذه والله ما تعقبش اخويا. لا لا احنا كشعب ما نقبلوهاش اخويا، ما نقطعوش عليكم الضوء. وهذه تبون غير ما يديرهاش، نقول لك لا parce que ما يديرهاش، parce que انتم خاوتنا وكلش، ما كانش منها هذه، impossible، ما تصراش. حنين حنين انت حنين اخويا. مانيش انا اللي حنين، مانيش. تبون. هذه parce que على الشعب المغربي اليوم كي خرج ورفض واش هدر واش صرح ماكرون هذيك، والشعب الجزائري هدر، حنا رانا مع الشعب المغربي ورانا معاه في هذه القضية تاعو. وصرح ماكرون هذاك وصرح واش صرح واش استحقر. ما بغيناش يصرح يقول لنا مغربيه، حنا كنا باغيين يقولوا غربيه. لا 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 ما يهمش هذيك الامورات هذيك. ولاد الصحراء هما واش حبوا يقولوا نهار يعطيو لهم la chance باش يفوتيو ويقولوا الله يسهل عليهم، حبوا يقولوا نوليو مغاربه، والله نقولوا الله يسهل عليهم. تحياتي تحياتي حبيبي، شكرا حبيبي، شكرا خويا، شكرا شكرا شكرا. المغاربة صرحتوا كلكم ضد داكشي اللي جا قال ماكرون، ها انتم سمعتوا في الجزائر المغاربة كلهم ضد داكشي اللي جا قالوا ماكرون في البرلمان. قال لك اسيدي علاش يقول مغربيه؟ ما بغيناش اسيدي، يقول غربية يقول غربيه. فهمتوا شي حاجة دابا؟ قال لك الشعب المغربي كله ضد داكشي اللي جا قالوا ماكرون. حق الرب الى الحماق مع هاد الخوت. المهم ما عليناش، ما عرفتوناش هاد ماكرون حنا اش بغاوه في الجزائر يقول؟ ما بغيناش يجي يقول لنا مغربية، اش بغيتو يقول لنا؟ شينويه؟ تحياتي. واعر هادي يا حتى الشابو تبدلوا اللون. قال لك الشعب المغربي كله ضد داكشي اللي جا قال ماكرون. والله الا شابو مبدل، واش نبدلوا اللون ولا كيفاش؟ بلي هاد الشابو بحال نبدلوا اللون. لا الشابو ما فهمتش انا هادي ديال الشعب المغربي كله ضد داكشي اللي قال ماكرون. حماقه صاحبي بهاد الجزائر، والله الا تصدي بالرب. stage الاخر الاخوان، قلت لكم la page فيسبوك باقا 10,000، غنكمل المليون ان شاء الله، مليون ديال الاصدقاء والصديقات. ما عمري قلت لكم تابوناو في la page، انا غنقولها لكم الاخوان. شكرا بزاف على الدعم. 10,000 ونحتفلوا جميعا بمليون اخ واخت، منهم واحد 800 800 وكذا وعشرين وقيله من المغرب، 827. bon الاخرين مفرقين بطبيعة الحال على واحد المجموعة ديال الدول، من بينهم الاخوان في الجزائر. وكاينه la chaîne يوتيوب بالمناسبة اللي هذه واحد 10 ايام وانا كنحط لكم فيها اللايفات حتى كيساليو، وكنحط لكم راه في سميتها رضوان في الروحي، غتلقاو فيها التصويره ديالي فيها شي 53,000 قبيلة. تيك توك راه نتوما فيه دابا، وانستغرام وداكشي اللي بغى يدخل له يدخل ليه بطبيعة الحال. الانستغرام plus الخدمة، اكس مازال، ولكن غادي معاكم شحال هادي ما درتوش، ما استعملتوش بشي 2010 وقيل ولا 2011، حتى مؤخرا عاد بديت كنلوح فيه شي حاجة ولكن ماشي régulier فيه. المهم ما علينا، انتم عرفتوا دابا باش اللي بغى يتابونا تما يتابونا. الله نشوفوا الاخت رانيا. رضوان خويا ما حشمتيش، ما حشمتي، ما راعيتي، خليتك هادي شي شهرين كنتي بخير، جيت لقيتك رديتي المغرب زاوية. ما حشمتيش حتى ولات بغيتي ماكرون كتجي تقاد الدقة راجلها في المغرب، ومع المغاربة ديالنا تبارك الله سخيين، زادوا لها شوية في la dose، ولا كي السيد غادي وكيقول الصحراء مغربية، تقطعوا عليهم الضو حتى هما. قال لكم الجزائريين ما عجبكمش داكشي اللي جا قال، عاد دابا طلع. خويا ما فهمتش انايا دابا، انا بغيت نصيفط الشمع الوالدية مساكن راهم في المغرب، قال لك المطارات تقطعوا، اش غندير انا دابا؟ عندك شي درون؟ خويا انا مغربية، انا مروكيه، شنو هو الدرون؟ واحد الفرفاره كطير، واحد الفرفاره صغيرة كاينه في الجزائر. صناعة جزائرية ياك؟ صناعة جزائرية، المخترع ديالها جزائري، جزائري. دابا نقلب عليها في جوجل اللي هو الاصل ديالو من جيجل جزائري. صيفطي الشمع في درون. صافي. نتسلف، عندي واحد صاحبتي جزائرية هنا، نتسلف من عندها الدرون، نطلبها، نقول لها الصحراء غربيه، الصحراء غربيه، ونشوف لا صيفط. بغاو. راه هما كيصنعوا الدرون غير في الابتدائي في الجزائر. ياك شفتهم كيصنعوا حتى الطوموبيلات و هذاك في تبارك ال collège. الله. الابتدائي كيصنعوا الدرون وفي ال collège كيصنعوا الطوموبيلات. تبارك الله، ما شاء الله. إيه، شتي كون كنا حنا بحال الجزائر، ماشي مطبعين والصحراء غربية وداكشي كامل، كنا نكونوا مزيان، كنا غنوصلوا بحالهم دابا. يا الله يكون معكم اختي، الله يكون معكم اختي، الله يكون معكم. آمين. تحياتي اختي، تحياتي اختي، تحياتي. الغرب الله، الخوت، الغرب الله. فريا. يا رضوان، اش غادي نقول لك اخويا؟ واه. شداني البكيه، وكلت عليك الله اخويا، اش بيني وبينك؟ اش داني نتصنت ليك انا؟ اش داني نكون معاك يا خويا؟ قاعدين حق تخيل، والو والو. الثلاجة خوات، اللحم اللي كان عندنا في الثلاجة جاب الله. بعدا حنا عندنا هذيك الثقافة ديال الخليع، طيبنا خليع. سي رضوان، ما بغيتش نحل ليك الكاميرا وتشوف الحالة كيفاش دايره. وليدي ما لقيتش نسخن ليه كاس الحليب، الحليب خسر وغا كويس تاتاي مسكين. كبريه بالخبز واتاي كي كيقولوا في الجزائري، كتاكلوا غير الخبز واتاي في المغرب. ما فيهش الكالسيوم، ما فيهش الكالسيوم اسي رضوان. واش ربي بغيتيني نوري لك دابا انا كي حالتي دايره؟ انا غادي نشعل هاد الكاميرا دابا، ما يمكنش، ما نقدرش نطول، ما نقدرش اخويا، ما نقدرش. ها الشمعة تشعلها شوي وطفيها شوي، راه في الكوزينة تنغسل بها الماعن. راه بيضة بيضة، راه فيها الكالسيوم، كتكال فيها الكالسيوم، بيضة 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 بيضة. عرفتي هاد الحجيرات كنا كنستعملوهم غير لل décoration، دابا ولينا عوالين عليهم خويا. بلاتي راني الشمع عندك نبعصص. بيض؟ الشمع بلاتي. بيض، الشمع بيض. ما عنديش، ما بقاش في الحوانت. والشمع تباع كله. ال power bank ما بقاش ليا فيه بزاف، بقات ليا فيها 61%. الله. ما عنديش كيفاش نجي ندير نشوف داك ال défilé داكشي باش غادي نقطع دابا من ورا شويه. وعرفتي جاب الله عندي هاد ال pile، هاد ال pile. حافظي عليه، حافظي عليه. باقي كيشعل شويه، هو خسرت ليا ليه البطونه. حافظي. هو فيه الضو كلشي، ولكن ما غاديش نقدر نشعلو بزاف. حافظي يا اختي، راه الوقت صعيبه، 61% خليها. رضوان، العرا خوتي الجزائريين، انا ما كنتش نقول خوتي ياك. حافظي على 61% اختي، حافظي عليها. عرفتي السي رضوان، عندي لا، لا. بقى فيا غير واحد خويا تيدير البحث العلمي. الله الله الله. وكيبحث في واحد الفيروس. الله الله. عرفتي دوك الفيران اللي كيعيشوا تحت الضوء، هذوك هما تقطع عليهم الله الضوء يا سيدي يرحمهم، الله رضوان، يرحمهم، تقطع عليهم الضوء. الله يرحمهم، الله يرحمهم، الله يرحمهم. عرفتي دوك الفيران سميناهم شهداء حرب الله الضوء. يرحمه، الله يرحمه مسكين، الله يرحمه، الله يرحمه. شهداء حرب الضوء يا سيدي رضوان، اش غادي ندير يا خويا؟ الله يرحمه. عرفتي واش دابا انت السبب في هادشي؟ انا وليت نقول خاوتي، نقول خاوتي الجزائريين، ها عار الله، ديروا شي وقفه احتجاجية مع خاوتكم المغاربة، ها العار. واش انا ما نبقاش باش نسخن لولدي كاس، ما نديرليش كاس تاتاي، تيموت بالبرد، تيموت. يقفقف يقفقف يقفقف. خوتي الجزائريين، ارحموا عزيز قوم دل، ارحموا قوم عزيز دل. ما بغيتش نبان ضعيفة. تبتي روحك، تبتي روحك اختي، تبتي روحك. المهم انا هادشي خصني نطفيه دابا، لا نبقى قاعدة. حافظي على داكشي اللي بقى لك شوية شوية، غدا يوم القيامة. قول لخوتي الجزائريين الا طلعوا عندك، ارحموا عزيز قوم دل. قربت ندعي على ماكرون، رجليه دخلوا عندنا كحلين. اش بينا وبين شي ماكرون اخويا؟ ديو علينا، ديو ديو ديو. عرفتي باش زادو كملها السي رضوان، عرفتي دار ديك الراية ديال المغرب في tour Eiffel، هذيك هي اللي كملات كلشي. بركة بركة اختي، هذيك هي السبب. بركة بركة. رضوان العار اخويا، الا باقيش تسبهم، ما في لا لا خوتي، باقيش تجبد الشروق، ما باقيش تقول الدز. عرفتي رضوان، الا سمعتك باقي قلتي دز، نحيد لك. انا اللي خصني نحيد لك. ندز، انا اللي خصني ندز. عرفتي المغاربة راه قالوا لك المطارات وقفوا. تحياتي. خوتي، نصيحة لخوتي المغاربة، اللي عنده شي لحم جامد يقادو خليع، قادوه خليع باش ما يضيعش. تحياتي فريه، تحية اختي، تحيه. السلام عليكم اخويا، بالسلامه، بالسلامه. مسكينه ولدها شاتوكلو، مسكينه ما عندهاش الحليب. قشور البيض راه فيهم الكالسيوم اختي، قشور البيض، قشور البيض. رب الله الله الله. السلام عليكم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيك الى يوم الدين يا رضوان يا ولد الفروحي. غنحسبن عليك حتى يديموا الامانة امانته. هادشي اللي فين اش دارك تسولني، اش داك تسولني تقول لي شنو سميت الجزائر بالهولنديه؟ خرجتي عليا وخرجتي تاع على هولندا، ماشي حشومه عليك. بقاو في الخرايو الخرايو الخرايو، دخلت لهم من هاد الودان باش تخرج. لا ضو في غادين، بركة بركه. صافي وصلت لي الدقه. فين مشيتي؟ اجل هنا، اجل هنا، اش نوريك الضو اللي تقطع عندنا في هولندا والمانيا. اش فين مشيتي؟ داكشي بركة اختي، ما كاينش الماء وغادي. انا راه رفعت شكاية ودرت عريضة غنحطها في محكمة العدل الدولية، نعطيها للملك الهولندي، بدل السمية بالهولنديه. تحياتي. انا غنوريك بلاتي، نوريك، اصبر نوريك، صبر باش من نفتح الباب وتشوف. ها انت بلاتي تشوف والو. هذيك المانيا، هذه هولندا، ما يبان لكم بقات بوله وحده اللي شاعله، وحده اللي غيدوزو منها تراكتورات. صافي هادشي اللي كاين، تقطع الضو. ها ها. عنده معكم الحساب، هو déjà عنده معكم الحساب، كتب لكم الخرايه بسبب كتب لكم الخرايه. الجمهورية الهولنديه، هو اصلا كتب لكم الجمهورية الهولندية. بسبب الخرايه يا رضوان، وحسبنا الله ونعم الوكيل فيك. تحياتي تحياتي اختي، تحياتي. bye bye. bye bye اختي، bye bye. مسامحة الخوت، مسامحة مسامحه. كبسوا كبسوا كبسوا، لاش غتكبسوا؟ لاش مشى الضوء؟ السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. خير رضوان. تحياتي يا سيدي. خير رضوان، تحياتي. تحياتي. بخير اخاي. الله يحفظك خويا. الحمد لله، انا من طنجه اخاي. جاني واحد الخبر دابا عاد جبرتيني، غنمشي نتحقق منه. حنا رحنا في الظلام، غير في واحد البلاصة قال لك فيها الضوء، الحومه الشوك اللي كانوا داوها اسرائيل، قال لك هذيك ما طفاوش عليها الضوء، هذيك هي المنطقة اللي بقات فيها الضوء. ردوا بالكم طنجه، نتوما قراب للبحر، غدا غيدوز الثقب الاسود من وسط الماء، الثقب الاسود الجزائري. الله يستر اخويا، الله يستر اخويا، الله يستر، الله يكون معاكم، الله يستر. ووكلنا الله على سهومه اللي قالت ديك الخرايه هي السبب، وانت وياها ما عندكمش باش تلقاو مولاكم. ايوا هادشي اللي عطى الله. واخيا ادعيو معانا، ادعيو معانا، فهمتيني؟ ورقينا رقينا، الله يخليك. غتغرقوا الرقية، فهمتيني؟ الثقب الاسود في البحر الابيض المتوسط، وغيدوزوا الغواصات الجزائرية، الجزائر كلها غدا تغرقوا. الله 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 الله، الله يكون معنا اخويا، الله يكون معنا. تحياتي اخي رضوان، تحياتي. الله يشافي سيدنا، عاش الملك. السلام عليكم اخويا، تحياتي. تحياتي. السلام عليكم. السلام عليكم سي فقيه. تحياتي. راه صيفطوني عندك، قالوا لي واحد السيد كيرقي، انا راه ساكن في chantier، الضو والو. بغيتي الضو؟ الرقية، جيت عندك الرقية. الصحراء الغربية. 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 سبته. سبته. مليليا. مليليا. المخزن. المخزن. التطبيع. التطبيع. المروك. مروك. المروك. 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 موض على سلامتك، تقضات حاجتك، غدا يجيك الضوء. يا ربي. والبياض. بلاش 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 بلاش. شكرا السي الفقيه، الله يجازيك تحياتي بخير. اخويا، الله يحفظك. تحياتي اخويا، تحياتي تحياتي. لا اليوم الرقية.